ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. يا أيها الإخوان، قال الله في القرآن: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. أي عند ظهور الفضل والرحمة ينبغي لكم أن تفرحوا، والفضل والرحمة هو محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. ولهذا نحن نحتفل عند ولادة النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، لأن هي وقت ظهور النعمة والفضل والرحمة. يا أيها الإخوان المسلمين،